أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم 24 پارہ 7 سے 8 رکوع کی تلاوت پڑھ رہا ہوں. اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور کرے. آمین ثم آمین. اولم یسیروا فی الارض فینظروا کیف کان عاقبۃ الذین کانوا من قبلہم كانوا أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا سحر كذب فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال. وقال فرعون ذرني أقتل موسى وليدعو ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. قال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. آمین ثم آمین. 24 پارہ 7 سے 8 رکوع تک کی تلاوت میں نے پڑھی. اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور کرے اور اللہ تعالیٰ صراط مستقیم پہ چلائے. آمین ثم آمین.